اللي هادشي اللي شفنا دابا راه ماشي الراجل اللي لاعب، هادو ولاد الدرب لاعبين. فين كان الراجل؟ خلاو العروبية كيضحكوا عنا. حشومه والله تا حشومه، لا حول ولا قوة الا بالله. ما بزاف هذاك بزاف. حنا راه ملي كانت عندنا 4 سنين، راه ملي كنرجعوا صبعنا وحنا في الرجاء، ما بغيتوش يخمقوا علينا هاد البراشي. يلاه حيدوا لي كوشة البارح. هاد الزروني ازرق، هاد الزروني بوزوق سير دير اسمح لي من غير الكره. بقاو تغمقوا علينا بهذيك l'intervalle وهذيك الباسات ديال والو. كديو كره حدا البليقه وكتبقاو مدورين بيناتكم. هذاك الزروني وهذاك بوزوق. بعدي بوزوق العام جي يقول كنت الفلوس 30 دقيقة ما قالش. اسمح لي، اسمح لي، بغيت نقول واحد النقطه. هذاك بوزوق راه ماشي بوزوق، هذاك راه شوشع، هذاك شوشع. عباد الله جابوه لينا. السلام عليكم، قطعت في هذاك هذاك غطلع غنديرو غنفعلو. هذوك الرباعي وذوك الخماسي، حنا راه عايقين بكم تديروا النقابة ما مخلصينش. قولوا اخويا ما مخلصينش، سيروا عند المكتب وقولوا لهم خويا عطونا فلوسنا ونلعبوا. ماشي دو التمر ديال المدرب. وما مدرب ما والو، هذا انا جاي ليه صاحبي. اما باش دو تمرقلوا بشعب راه حشومه صاحبي. الناس مخلي خدمتها ومخلي رزقها وجاية كتفرج فيكم. انتم كراكيز اصاحبي، ما كديروش trois passes، ما كديروهمش اصاحبي. واش هذا هو بوكرين ديال ذاك العام؟ واش هذا هو النفاتي ديال ذاك العام؟ واش هذا الزرهوني كيتمرقل علينا اصاحبي؟ وذاك بوزوق ما كيعطيش passe، لاعب فاشل اصاحبي، ما كيقدرش يزيد اصاحبي. والواعره جايب لنا مدرب عاطل، اي فرقه كيمشي لها ما كيديرش فيها un mois 2 mois كيجريو عليه. وجيب معاه ولا وفرض عليهم باش يجيب معاه staff technique ديالو كاملين. والجناني اللي دار معاكم 3 ماتش، دار معاكم 9 points وقلع عليكم بالفرقة، في الاخر حيدتوه وجايب لنا مدرب فاشل اصاحبي. والمدرب اللي كيكون مزيان اخويا راه ما تيكونش مريح وسط العام اصاحبي، تيكون خدام مع équipe اصاحبي. وجايبين entraîneur اصاحبي فاشل اصاحبي، ما كيعرفش يدير شو الدعوه، كيبقى يغوت لنا في ال banc de touche اصاحبي. ما كاينش تغيير في الفرقة اصاحبي. وعلى الاقل الجناني كانوا اللعابه معاه motivés، كيتحركوا، كيديروا des occasions، تيماركيو. وهاد اللعابه راه معاقين اصاحبي، ما تيديروش trois passes اصاحبي. ما كيغمقوش علينا اصاحبي. راه ملي كانت عندنا عام وحنا كنتفرجوا في الرجاء، ما يغمقش علينا هاد الزروني الله كبر البارح وهاد بوزوق كلهم ما براش اصاحبي. هادو راه ما تفرجوش حتى جدين وعبد الرحيم والحيم. الحيم راه كان كيطلع في الباندا، راه كيطلع وكيهبط. وجايبين لي انا لبيب اصاحبي مريح في l'académie، كياكل وكيشرب وكينعس بزاف. شوف هذا هذه الهالة بلا ما تتغمق علينا صافي اصاحبي. ما عندكش profil ديال الرئيس اصاحبي، عينا ما نسكتوا اصاحبي، مرضتونا اصاحبي. السلام عليكم، كي داير فرقه؟ هاد الفرقة هاد العام اخويا فرقه ضعيفة بزاف، لا مدرب لا فرقه لا مكتب، حتى شي حاجة ما تتحمق. الضحية هو هاد الجمهور مسكين اللي تيجي وتيغامر، هذا هو الجمهور هو الضحية، تيعطوا رزقهم شباب تيتفرجوا، وضحية كبيرة الجمهور. لعابه معاقين يعني ضعاف، ما عندهمش كره، يعني فرقه ضعيفة هاد العام. ما نكذبش عليكم، كاينه النقابة وكاين وبزاف ديال الحوايج تيبانوا. المدرب تحمل، الرئيس هو الاول اللي تيجيبوا انتدابات ضعيفة، وقلب الهجوم ما جابوش. قلب الهجوم هو اول واحد كان يجي ذاك يجيبوه، ما بغاوش يشروه. تيديبانيو بالدراري الصغار ديال المدرسه. واش حنا عندنا مدرسه؟ راه بطوله التميز اضعف بطوله في التميز ديالنا حنايا. نعم سيدي، نعم. رجا عطينا اربعة الماتشات، اش دارت فيها الحاج؟ اش دارت هاد اربعة الماتشات؟ عطيني اش دارت هاد اربعة الماتشات؟ البطولة ما فيهاش اربعة الماتشات. اش فيها؟ اللي ما قادش هذاك التوني حط واللي ما بغاش يلبس التوني يمشي بحاله. فرقه كبيرة، والمسؤولين ديال الرجا والخريطين حتى هما تيتحملوا المسؤولية. الماتش الاخر تاع البطولة. ما تسولنيش على الماتش الاخر، سولني على الفرقة. ما عندكش فرقه، تنحملها اليوم دابا انا والمدرب، المدرب اللي جا تنحملوا المسؤولية، ولكن تيتحمل الرئيس هو الاول وهاد المنخرطين اللي مضررين هو الفرقة. حتى داك النجاري العام حشومه، l'équipe ما كايناش. العام اللي فات كان زيمبا ورشاد، حتى défenseur من l'axe ما كاين حتى واحد. عيب، حتى Champions League عندك هذا العام والو اخويا، ما دير والو. غيشوهونا عاوتاني كيف الاعوام اللي فات. وراه الرجاء اخويا راه مشات.